السلام عليكم. فيديو اليوم شرح احداث الخميس، وايضا شرح كيف تحصل على 100 eFootball Coins، وايضا تختار منو من package عقود الترشيح الجديد. لهذا السبب حطوا لايك واشتركوا بالقناة وانشروا المقطع لاصدقائكم حتى الكل يستفاد. وهل نقدر نوصل هذا المقطع 500 لايك؟ وقناة التليجرام في وصف الفيديو وفي bio القناة، الكل يروح ويشترك فيها. وايضا لا تنسوا الصلاة على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. وايضا ادعوا لاخواتنا ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. وهسه نقدر نبدا بالمقطع، هيا انطلقنا. طبعا اخوان، اول شيء تعالوا نعمل لنا المحاولات اليوميه، ال daily games، بشكل سريع اسطوري سنطوري. okay، سجلنا الهدف. طيب اخوان، هسه تعالوا شنو؟ هسه تعالوا نجمع لنا الجوائز، وراها نروح نشرح لكم الاحداث الجديده. طبعا اخوان، اول شيء نجي لنا على العقد اللي هو نشوف الباكجات الجديدة النازله. اللي هو نازل معانا اول شيء package ال Aerial Fort Showtime، اللي فيه فيرجل فان دايك، روبن دياز، جوناثان تاه، ولاعبين ال highlight هم كوبل، وهنا عندنا تريبر، وهنا على ما اعرف لابورتا. والمهم وصلت الفكره، يعني عندنا لاعبين highlight ولاعبين showtime في هذا ال package. وهنا عندنا package نجوم الاسبوع اللي نازل فيه جود بيلينغهام، سافيو، انثوني جوردن، بران، المهم وهذولا وتامي ابراهام ولاعبين اخرين ايضا نازلين معنا في package نجوم الاسبوع. وايضا نجينا على package عقود الترشيح اللي فيه بيدري، اشرف حكيمي لاعب ليفربول، ديفيد ديخيا ولاعبين اخرين. صراحة ما يحتاج اقول لك يعني تختار منه، بس راح نرجع نقول لك، لا تخاف. طيب اخوان، هنا عندنا باكجين عقود ترشيح اخرين، واحد للدوري التركي وواحد لليابان او اسيا. نعم اسيا. Okay، في عراقي، نشوف. okay، علي جاسم. خلاص، من هذا ال package لازم تجيب لك علي جاسم. بس لا، صدقوني حركة حلوة انهم ضافوا لاعبين. وهنا عندنا سلطان الغنام من منتخب المملكة العربية السعودية. وهسه نجينا لشنو؟ نجي لنا الحزم، لان نزل معانا المدرب الجديد فرانك رايكرد. بس الشيء اللي صدمني انه المدرب ما له اسلوب الهجمة المرتدة السريعه، عنده كره طويلة مضادة والاستحواذ على اللعب. بس اريد اعرف كونامي متى راح تضيف الطاقة 89 للمدربين؟ اريد اعرف بس. يلا اخوان، ماكو مشكله. طيب اخوان، واذا نيجي لسالفه package عقود الترشيح، صراحة ما يحتاج اقول لك، لان شوف، انت راح تشوف تشكيلتك، اذا عندك نقص باي مركز جيبه. لكن انا عن نفسي صراحة راح اقول لك جيب بيدري او اشرف حكيمي، واذا تريد تجربه جيب ديفيد ديخيا ايضا يعني، بس لا تطلع من غير هذول الثلاث لاعبين. وبالارجح راح اقول لك بيدري واشرف حكيمي، جيب واحد منهم اذا راح يفيدوك. اذا ما يفيدوك جيب اي لاعب تريد تجربه، اذا ما عندك اي نقص بالتشكيله جيب اي لاعب تحب تجربه. ونعم، طيب اخوان، هسه شرحنا لكم الاحداث الجديده، هسه تعالوا نشرح لكم كيف تحصلون على 100 eFootball Coins. تجون على المباراه، فعالية الوضع التنافسي، هنا عندنا Spanish clubs اللي راح نحصل منها 50 eFootball Coins، تعالوا مثل ما تشوفون. وهنا عندنا ال unlimited اللي ايضا راح نحصل منه 50 eFootball Coins. وبهذا الحال صار معانا 100 eFootball Coins، بهذا الحال صار معانا 100 eFootball Coins بشكل مجاني. طيب اخوان، هسه تعالوا شنو؟ نفتح لنا الفتحة المجانية ل package Air Fort. نعمل لنا، اكيد لازم يعمل لنا ثغره. ندخلنا على روبن دياز مره، ندخلنا على روبن دياز مرة ثانيه، وكمان مرة ثالثه، فان دايك، وراها جوناثان تاه، كوبل، وراها فان دايك. تعال نفتح لنا الفتحة، نقول بسم الله يا الله، نشوف من ممكن يطلع لنا، نشوف من ممكن يطلع لنا، نقول بسم الله. Okay. طلع لنا ثوماس بارتي، ثوماس بارتي، ثوماس بارتي. okay كونامي، شكرا على هذا ال package السيء، على هذا الحظ السيء. وبس هنا وصل نهاية هذا الفيديو. لا تنسوا من لايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة. هل نقدر نوصل هذا المقطع 500 لايك؟ قناة التليجرام في وصف الفيديو وفي bio القناة، الكل يروح ويشترك فيها. وايضا لا تنسوا الصلاة على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. وايضا ادعوا لاخواتنا ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. لايك واشتراك، والسلام عليكم.